يا حرام. تعرف الشيطان بركة. يا رب منصلي له، منصلي له أو منصلي له. شفت؟ ياخدك وياخد أهلك. شو حلو، قال بيعرفوا الله بيقولوا ياخدك وياخد أهلك، قال بيعرفوا الله. إيه؟ بيعرفوا الله. أي الله بيعرفوا. آخ يا رب، عيش كثير بتشوف كثير. هن بيعرفوا إنه الله إله السماء والأرض وبيحكوا هيك. شو هالمثال اللي عم يعطوه؟ كرمال هيك تجسد، يعني هيدا وصل example، كرمال هيك المسيح تجسد. يعني بدكم أكثر من هيك؟ تيعلمنا كيف نحكي وكيف نفكر وكيف نحب وكيف نسامح. يعني عن جد عن جد يا رب، يا رب تنجينا، يا رب تنجينا.